أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار أنا هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟ احنا بنات زي بعض وعارفين كويس يعني ايه واحدة بتحب واحد. شوف الفيلم الرومانسي، فهمت الله وكذا. يا ناجي، حسرة على اياماتك وبرا كنت طابر وكذا، وبعد العرس تسكر عليك كل شيء، فهمت الله. سلمى سلمى. سلمى سلمى، والله توحشتك وكذا. كان جيت نجم نحطك وزيرة لاهية بالرئيس راني عزلتك من وزارة المرأة وكذا وخليتك معايا، فهمت الله. انا غدوة لازمني نشوفها، اما كيفاش مش نشوفها؟ يا راجل يا اخي هبلت، شبيك تحكي وحدك؟ لا لا يا فتحية، اما تفكرت خدمة. وشنو هي الخدمة اللي تفكرتها تو؟ غدوة لازمني نمشي للجمعية النسائية، فهمت الله، نشوفهم وين وصلوا كذا. جمعية نسائية؟ ليه يا بابا؟ ماني نعرفك مش تشلل في عويناتك. لا لا يا فتحية، هذه خدمة، فهمت الله. قلت ليه يعني ليه. باهي اسمعني، غدوة باش نمشي ندش معرض النفط وكذا، جايين الفرقة النسائية براس الطابية، فهمت الله. اوه، حتى ذي فيها فرقة نسائية، ليه ما يساعدنيش؟ شنو ما يساعدكش، فهمت الله. تو نعمل لك سوم. زيد تمقعر انت، منظرك تحب تقعد جمعة ما تخرجش من القصر. باهي يا فتحية وكذا. يا فتحية، غدوة باش نعمل زيارة فجئية للسيات والسبيطارات كيما عمل سي الناجي جا الاخر، فهمت الله، وسي سعيد العيد وزير يعطيه الصحة وكذا. زيارة فجئية، باهي تو نشوف. اي توا اخرج، فهمت الله، وسكر الباب وكذا. الو سلمى وكذا. oui عزيزي. يا سلمى والله توحشتك وكذا، توا نتفرج في عمر وسلمى، فهمت الله، تفكرتك قلت علاش ما نعملوش، فهمت الله، ناجي وسلمى. سيد الرئيس ضامر كالعادة، حتى انا توحشتك. قلبي. باهي اسمها سلمى، غدو الحين نتلاقاو 8 في الوزارة متاعك، فهمت الله. باهي يا نجنوج يا بوغوس، تو نقد روحي مالا، راك عزيز وغالي. شكون الرئيس؟ زعما نبدل الشميز، فهمت الله، ولا نقعد بهذه وكذا؟ لا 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 لا، هذه باهية وزيد هي تحبها، فهمت الله. يا ناجي باش تشوف سلمى بكلها وكذا. يا ناجي يا اخي قل لي، ما رقدتش البارحة؟ البارح ما رقدتش، خمم فيك الصغيرات اللي مش لاقين، فهمت الله، على شنو يمشيو يقراو وكذا. يا باهي، اسمع الجلاس يستنى فيك البرا. اني خارج، هي قل له دقيقة ويجيك. صباح الخير سيد الرئيس. صباح الخير والنور، فهمت الله، والفل والعنبر وكذا. هاك في فورمة سيد الرئيس. اليوم صبحت شايخ عامل جو، هيا خد منا هاك الكريبة وخلينا نمشيو. لا سيد الرئيس، الكرهبة ما فيهاش essence. شنو؟ علاش ما فيهاش essence وكذا؟ سيد الرئيس، الكيوسكات الكل ما فيهم حتى قطرة essence، الجماعة الكل مضربين. ملا كيفاش توا؟ وانا عاطي الكلمة لسلمى، فهمت الله، باش نشوفها وكذا. كيفاش يا بابا؟ والله عرفتك، قلت هذاك يقام صباح بكري مش ببلاش، ملا تعرف حاجة، هات لنا مفتاح الكرهبة واليوم ما فماش خروج لحتى بلاصة. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار أنا هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟